هل سألت نفسك في يوم عن سيدنا الخضر عليه السلام؟ هل هو نبي أم ولي أم عالم أم ماذا؟ هل انتابتك الدهشة لهذا الذي جعله الله أكثر علما وحكمة ورحمة من نبي مرسل؟ هل سألت نفسك في يوم لماذا كل هذا الإصرار أن يصل سيدنا موسى عليه السلام لبلوغ المكان اللي هيلاقي فيه سيدنا الخضر عليه السلام؟ سورة الكهف بتقول: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. ليه سيدنا موسى تحديدا اللي قدر ليه من بين جميع الأنبياء والرسل أنه يقابل سيدنا الخضر الأكثر علما ورحمة؟ الأكيد أن في القصة دي تحديدا تختلف تماما عن كل القصص. قصة موسى والعبد الصالح لم تكن كغيرها من القصص. لماذا؟ لأن القصة تتعلق بعلم ليس هو علمنا القائم على الأسباب، وليس هو علم الأنبياء القائم على الوحي، إنما نحن في هذه القصة أمام علم من طبيعة أخرى غامضة أشد الغموض، علم القدر الأعلى، علم أسدلت عليه الأستار الكثيفة، كما أسدلت على مكان اللقاء وزمانه وحتى الاسم: عبدا من عبادنا. هذا اللقاء كان استثنائيا لأنه يجيب على أصعب سؤال يدور في النفس البشرية منذ خلق الله آدم إلى أن يرث الله الأرض وما عليها. السؤال هو: لماذا خلق الله الشر والفقر والمعاناة والحروب والأمراض؟ لماذا يموت الأطفال؟ كيف يعمل القدر؟ البعض بيذهب إلى أن العبد الصالح لم يكن إلا تجسيدا للقدر المتكلم لعله يرشدنا، فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. أهم مواصفات القدر المتكلم أنه رحيم عليم، أي أن الرحمة سبقت العلم. فقال النبي البشر سيدنا موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ يرد القدر المتكلم أو سيدنا الخضر قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. فهم أقدار الله فوق إمكانيات العقل البشري، ولن تصبر على التناقضات التي تراها. يرد موسى بكل فضول البشر: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. هنا تبدأ أهم رحلة توضح لنا كيف يعمل القدر. يركب سيدنا موسى وسيدنا الخضر في قارب المساكين، فيخرق الخضر القارب. تخيل المعاناة الرهيبة اللي حدثت للمساكين في القارب المثقوب، معاناة، ألم، رعب، خوف، تضرع. المعاناة دي جعلت سيدنا موسى البشري يقول: أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. عتاب للقدر كما نفعل نحن تماما. أخلقتني بلا ذرية كي تشمت بي الناس؟ أفصلتني من عملي كي أصبح فقيرا؟ أزحتني عن الحكم ليشمت بي الأراذل؟ يا رب لماذا كل هذه السنوات في السجن؟ يا رب أنا أستحق هذه المهانة؟ ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ ألم أقل لك أنك أقل من أن تفهم الأقدار؟ ثم يمضي بعد تعهد جديد من موسى بالصبر. يمضي الرجلان ويقوم الخضر الذي وصفه ربنا بالرحمة قبل العلم بقتل الغلام، ويمضي فيزداد غضب سيدنا موسى عليه السلام النبي الذي يأتيه الوحي ويعاتب بلهجة أشد: أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. تحول الأمر من إمرا إلى نكرا، والكلام هنا صادر عن نبي أوحى الله إليه، لكنه بشر مثلنا ويعيش نفس حيرتنا. يؤكد له الخضر مرة أخرى: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ ثم يمضي بعد تعهد أخير من سيدنا موسى كليم الله بأن يصمت ولا يسأل. فيذهبان إلى القرية، فيبني الخضر الجدار ليحمي كنز اليتامى. هنا ينفجر سيدنا موسى، فيجيبه من سخره ربه ليحكي لنا قبل موسى حكمة القدر. قال: هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. هنا تتجلى حكمة الإله، والتي لن تفهم بعضها حتى يوم القيامة. الشر نسبي، ومفهومنا كبشر عن الشر قاصر، لأننا لا نرى الصور كاملة. القدر أنواع ثلاثة: شر تراه فتحسبه شرا، فيكشفه الله لك أنه كان خيرا. فما بدا شرا لأصحاب القارب اتضح أنه خير لهم، وهذا هو النوع الأول، وهذا نراه كثيرا في حياتنا اليومية، وعندنا جميعا عشرات الأمثلة عليه. النوع الثاني مثل قتل الغلام: شر تراه فتحسبه شرا، لكنه في الحقيقة خير، لكن لن يكشفه الله لك طوال حياتك، فتعيش عمرك وأنت تحسبه شرا. هل عرفت أم الغلام حقيقة ما حدث؟ هل أخبرها الخضر؟ بالتأكيد لا.
بالتأكيد قلبها انفطر، وأمضت الليالي الطويلة حزنا على هذا الغلام الذي ربته سنينا في حجرها ليأتي رجل غريب يقتله ويمضي. وبالتأكيد هي لم تستطع أبدا أن تعرف أن الطفل الثاني كان تعويضا عن الأول، وأن الأول كان سيكون سيئا، فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فهنا نحن أمام شر مستطير حدث للأم، ولم تستطع تفسيره أبدا، ولن تفهم أم الغلام أبدا حقيقة ما حدث إلى يوم القيامة. نحن الذين نمر على المشهد مرور الكرام، لأننا نعرف فقط لماذا فعل الخضر ذلك، أما هي فلم ولن تعرف. النوع الثالث من القدر وهو الأهم، هو الشر الذي يصرفه الله عنك دون أن تدري لطف الله الخفي، الخير الذي يسوقه الله لك ولم تره ولن تراه ولن تعلمه. هل اليتامى أبناء الرجل الصالح عرفوا أن الجدار كان سيهدم؟ لا. هل عرفوا أن الله أرسل لهم من يبنيه؟ لا. هل شاهدوا لطف الله الخفي؟ الجواب قطعا لا. هل فهم موسى السر من بناء الجدار؟ لا. فلنعد سويا إلى كلمة الخضر القدر المتكلم الأولى: إنك لن تستطيع معي صبرا. لن تستطيع أيها الإنسان أن تفهم أقدار الله، الصورة أكبر من عقلك. استعن بلطف الله الخفي لتصبر على أقداره التي لا تفهمها. ثق في ربك فإن قدرك كله خير، وقل في نفسك: أنا لا أفهم أقدار الله، لكنني متسق مع ذاتي ومتصالح مع حقيقة أنني لا أفهمها، لكنني موقن كما الراسخون في العلم أن كل شيء من عند ربنا. وفي الأخير ستصل لأعلى مراحل الإيمان، وهي الطمأنينة، وهذه هي الحالة التي لا يهتز فيها الإنسان لأي من أقدار الله، خيرا بدت أم شرا، ويحمد الله على كل حال. حينها فقط سينطبق عليك كلام الله: يا أيتها النفس المطمئنة، إلى آخر قوله: وادخلي جنتي. لاحظ هنا أنه لم يذكر للنفس المطمئنة لا حسابا ولا عذابا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، اللهم آمين.